الساعة 9 الصبح الكلاب بتتجمع حوالين جثة في أرض زراعية، وأهالي القرية من هنا بدأوا يبلغوا البوليس علشان يوصل ويكتشف إنها نص جثة لبنت في العشرينات. والطب الشرعي طبعا كان ليه دور كبير جدا في القضية دي، والقضية دي بشكل عام كانت كلها مفاجآت. في سنة 1996 أجهزة الشرطة والمعمل الجنائي بتتحرك على منطقة الكنوسة في محافظة الجيزة بناء على بلاغ بوجود جثة موجودة في أرض زراعية، واللي بيلاقوا بعد كده إنها نص جثة لفتاة وعليها آثار حروق وآثار تعفن. وكان السؤال هنا المحير، الجثة دي لمين يا ترى، ومين اللي قتلها، والنص التاني من الجثة راح فين بالظبط، وهل تم القتل هنا في الأرض الزراعية دي تحديدا، إنه كان مكان مفتوح ومكشوف، وإن أي حد عايز يرتكب الجريمة دي شبه مستحيل إنه يرتكبها في مكان مكشوف بالشكل ده. وأجهزة الأمن كل اللي لقيوه ساعتها الملابس الكاملة وساعة إيد، وتم فحص المنطقة الزراعية المحيطة بالكامل في محاولة لوجود أي دليل يدل على الجريمة دي أو محاولة للبحث على النص التاني من الجثة. رجالة المعمل الجنائي بدأوا شغلهم على طول، وبدأوا يجمعوا طبعا كل الأدلة المحيطة بالجثة في محاولة لمعرفة أي تفصيلة عن الجثة دي. وطبعا تم رفع البصمات وتم إرسال الجثة للطب الشرعي علشان يحاول يعرف طريقة الوفاة وزمنها. وفي نفس التوقيت رجالة المباحث عملوا حصر لكل حالات الغياب، سواء في القرية أو في الأماكن المحيطة بالقرية، أو سواء على مستوى الجمهورية بالكامل في حالة أي غياب تم إبلاغ عنه. وفعلا رجالة المباحث لقيوا بلاغ في نفس القرية عن اختفاء من بنت من أسبوع، وهي برضو في منتصف العشرينات. لكن المفاجأة الأولى في القضية إن كان في بلاغ باختفاء برضو شاب اسمه محمد، وبعد التحريات على محمد واللي اكتشفوا بعد كده إنه كان مسجل خطر وإن عليه قضايا مخدرات، فبالتالي الشكوك الطبيعية هتروح باتجاه محمد تحديدا، انه اختفى في نفس التوقيت اللي اختفت فيه البنت، وانه ما ظهرش خالص ومحدش يعرف هو راح فين. وغالبا ساعتها كان الشك ان محمد هو اللي ارتكب الجريمة وانه هرب. ونوصل هنا لتقرير الطب الشرعي واللي اكد ان البنت تم قتلها بآلة حادة. لكن المفاجأة التانية ان كان في بقع دم على البنت، البقع دي مش بتاعة البنت، وعينة بقعة الدم اللي اكتشفوها عليها اكتشفوا انها من نفس التركيب. وهنا كان في مفاجأة غريبة جدا، بقعة الدم دي جت منين بالظبط؟ كل الشكوك راحت اتجاه محمد تحديدا، ان الشهود اكدوا ان محمد كان موجود في منزل البنت دي ومنزل العائلة قبل الاختفاء، سواء للبنت او محمد بيوم، وعشان كده كانت الشكوك بتأكد ان محمد هو الجاني. لكن نوصل للمفاجأة الكبيرة والتانية، ان رجالة المباحث اثناء عملية استكمال البحث في المنطقة الزراعية دي في محاولة وجود النص التاني من الجثة، لقيوا جثة تانية تطلع لمحمد المتهم الاول واللي كان مشكوك فيه في جريمة القتل. وهنا ترجع القضية تاني لنفس مرحلة الغموض اللي كانت موجودة عليه أول مرة، وتحديدا إن جثة محمد كانت موجودة في مكان بعيد جدا عن المكان اللي لقيوا فيه النص التاني للجثة الخاصة بالبنت دي. وبالتالي القضية نفسها بقت بتثير غموض كبير جدا، فده كان معناه إن لازم يتم التحقيق مع أهل البنت. وفعلا تم التحقيق مع اخواتها واحد واحد. اخواتها اكدوا ساعتها انهم ما يعرفوش عنها اي حاجة، ووالدتها اكدت انها اختفت وما سمعتش عنها اي حاجة وبتحاول تلاقيها. ولما عرفت انها لقيتها مقتولة كانت بالنسبة ليها صدمة كبيرة جدا. لكن رجالة المباحث بسبب تقرير الطب الشرعي كان الشك عندهم بيزيد جدا اتجاه اهل البنت، لحد ما ظهرت المفاجأة الثالثة والكبيرة والاخيرة، وهو واحد من شهود العيان أكد إنه شاف أخو البنت المقتولة واللي اسمه نور في نفس مكان الجريمة بالظبط. ولما رجالة المباحث سمعوا المعلومة دي من شاهد العيان استدعوا أخو البنت التاني وبدأوا طبعا يحققوا معاهم ومن أول وجديد. وبعد التحقيق معاهم ومواجهتهم المعلومة اللي جت له من الطب الشرعي، أخو البنت بدأ يحكي اللي حصل بالتفصيل، وهي إن نور أخو البنت كان شاكك في وجود علاقة بين البنت دي ومحمد اللي هو الضحية تانية طبعا اللي قضيوا عليها، وكان بيراقبهم طول الوقت
تحديدا انه اهل القرية كان كتير بيلمحوا بوجود حاجة زي كده، فقعد يراقبهم اليوم ده وراح وراهم على الارض الزراعية لحد ما لقاهم دخلوا منطقة اسمها منطقة العشش واستخبوا جواها. نور رجع بسرعة على بيته وقال لاخوه الكبير ان هو شاف اختهم مع محمد متجه للارض الزراعية، ودخلوا بالظبط في منطقة العشش. اخوه جاب معاه سكينة وطلعوا سوا على المكان اللي اخو نور قال عليه، فدخل عليهم المكان اللي كانوا قاعدين فيه، واول حاجة عملوها انهم ضربوا اختهم بالساطورة على راسها، والاخ التاني كتف محمد في نفس المكان. وبعد ما اختهم ماتت قطعوا جثتها لنصين، النص الاول دفنوه في المكان اللي الامن لقيوا فيه الجثة، والنص التاني رموه في مكان بعيد جدا عن الارض الزراعية. اما محمد حاول يهرب منهم وجري منهم وحاول يفك الحبل اللي كتفوه بيه، لكن اخوه جري وراه وقتله في مكان بعيد جدا عن مكان الجثة. وده يفصل لرجال الامن ساعتها انهم لقيوا جثة محمد في مكان بعيد جدا عن المكان اللي لقيوا فيه نص الجثة بتاع البنت اللي ماتت اللي هي اختهم. وبعدها طبعا رجعوا على البيت متخفيين وحاولوا ينظفوا كل هدومهم من اي اثار من الدم، وناموا في البيت عادي جدا. وتاني يوم مثلوا انهم اكتشفوا ان اختهم مش موجودة، وطلعوا على اسم الشرطة وعملوا بلاغ بالاختفاء. والام لما عرفت طبعا كل اللي حصل وان اللي قتل بنتها هم اخواتها الاتنين جالها صدمة كبيرة جدا لما ما كانتش مصدقة اللي حصل، لكن في الاخر اولادها الاتنين قال انهم عملوا كده علشان خاطر يغسلوا عارهم. استنوني في الحكاية الجاية الغامضة. كان معاكم خلود عادل، سلام.